الاب العراقي من يسوي نفسه بكل شيء يفتهم وعنده خبره. تعالوا. بابا، كل اصدقائي يتنمرون على حلقي، اريدك هسه تاخذني للطبيب وتسوي لي تقويم. وليدي، اذا اخذك للطبيب بالقليل اذب عليك 3 ملايين، وانت ما تسوالك ربع مشقق. انا ابوك بزمانه كان معاون مع الطبيب وعنده خبره بمجال الطب. البارحة الهويشه من تمرضت من عالجها؟ مو اني. انسدح هنا وخليني اشتغل براحتي. حمودي، جيب لي العده. بابا، هاي شو سيم؟ تسكت لا اشلي عنك بالبلايش. يعني الدكتور شو يحط لك الزنود الست؟ الزم اسمك وانشاب، خليني اشتغل على مزاجي. افتح حلقك، عض علي. حمودي، جيب لي مسمار على مود ادقه بين سنونك واضرب علي السيم. اخ. وليه كملنا؟ ما ضل شيء. طبعا تمت العملية بنجاح وباقل التكاليف، لا دكتور ولا دوخه راس، سيم ومسمار والحق ربعك. وها توفرت عندنا ابتسامة الهوليود. تعالوا ليه خلينا نشوف الفرق. هي بالسبع مال الزلنطح، طبعا كان بس سنون عوج، هسه حتى خشمه انعوجت. ابتسم، ما شاء الله ربش خزيه. اذا عجبكم الفيديو like و explore حتى نستمر. اذا صعد هذا المقطع، المقطع الجاي اشق لكم حلقة وادوس على راسه. شنو هالدكتور المبدع؟ oh my god يا boys. اسوي لك قمازه، ابتسم.